صحاباتي، اليوم mini vlog. ملي تعياي من الريجيم ها شنو خاصك ديري. كما كتشوفوا البنات راه بانت فيا شي شوية ولا ما بانش فيا الضعف. بكل صراحة راني طيحت 6 كيلو في شهر، شهر الريجيم وشهر الرياضة. كنتمنى تكون بانت فيا وتشجعوني في التعاليق، ومازال تابعاني 24 كيلو البنات عاد نحبس، ولكن اليوم صافي قررت باش غنعيش اللحظة. اليوم البنات راني معروضة la salle ديالنا فين كنتريني، هادو اللي كتشوفوهم كلهم تيترينيو معايا وحتى les coachs ديالهم راه كاينين هنايا. اليوم la salle داير لنا حفلة، غنخرجوا كاع داك الطاقة اللي داير شي ريجيم غياكل. اليوم كما كتشوفوا البوفيه مفتوح والمشروبات مفتوحة، فاليوم غنحيحوا. اليوم نايضه، واخا الماكلة كتعرفوا الايطاليين ماشي شي حاجة، ولكن المهم غنعيشوا اللحظة كما كان الحال. يلا اجيو اصحاباتي تعيشوا معايا اللحظة. اليوم ما كاين غير الشطيح والرديح، وكما كتشوفوا معايا بنتي ومعايا اختي، الحياة السعيدة. داك الاكتئاب ديال الريجيم كل اليوم غنخرجوا. وكما كتشوفوا المناضه كنت محرومة منها شهر، وليت كنشرب كاس مور كاس. اليوم غنزيد شي 2 كيلو بهاد الفقصه، ما كيهمنيش وما سوقيش، اليوم غنعيش اللحظة. ودابا نخليكم تشوفوا الاجواء ديال الحفلة. عرفتوا واش تيعجبوك الايطاليين؟ كلهم تبارك الله مريحين والطاقة الايجابية. تحية للشعب الايطالي. المهم حبيباتي، الهدف من هذا ال vlog هذا هو اختي مني تستريساي بالريجيم عيشي ليا اللحظة وما تسوقليش للبشر. حبسي اختي الريجيم، كولي وهياصي وولي رجعي الريجيم ديالك بطاقة ايجابية. شوفوا البنات هذاك ال beau gosse اللي كيحرك دابا الشامبانيا راه هو ال coach ديالنا l'aquagym. عرفت واحد ال coach واعر البنات تيسخفنا في l'entraînement. ايوا دابا كما كتشوفوا هاد la salle هما دايرين دابا كيحتفلوا بالسنين ديالهم. بصراحة la salle واعر، من احسن les salles هنا في فينيزيا. كنفتخر اني معاهم في المجموعة. وكما كتشوفوا هذوك اللي مورا الطبلة كلهم des coachs ديالنا وظريفين صراحة، معاهم كنستمتعوا لا في la salle في كلشي. ودابا شوفوا بنتي تاهي محيحه معايا واختي عايشين اللحظة. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم اصحاباتي، عيشوا اللحظة عيشوا اللحظة. ايوا دابا صحاباتي جيت نتصور، زعما بغيت نطلق عليكم الزين ديالي، فهمتوا؟ مع دابا نحيت 6 كيلو وليت كنحس براسي فراشه، كنسى راسي راني من الاحجام الكبيرة. صراحة كانت اجواء زوينة بزاف بزاف. Grazie Palestra Vergine على هاد الاوقات الزوينة اللي دوزناها اليوم، ونتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هاد ال vlog كما استمتعت انا واختي وبنتي مع الاصدقاء. وكما كتعرفوا دائما تنشارك معكم لحظات زوينة من حياتي. وبالنسبة للبنات اللي باغيين يضعفوا، ايوا اختي ما فيها بس مرة مرة ارتاحوا، ولكن راه خصنا نرجعوا الريجيم ديالنا باش نرجعوا فراشات، لان الغلظ راه تيبيننا كبارين على السن ديالنا. ايوا يلا حبوباتي، الا عجبك ال vlog ما تنسايش ال j'aime، ولا ما تبعيش تبعيني يا المسخوطه. يلا تشاو تشاو.